السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم أحبتي في وصفة جديدة من أقوى الوصفات الناجحة والمجربة. علاج آلام الصدر، ضيق التنفس، الكحة والسعال، طرد البلغم للكبار والصغار، وتنظيف الجهاز التنفسي والشعب الهوائية. وصفة مجربة وبمكونات طبيعية 100% دون أن تفقد منافعها الصحية. دائما وكالعادة ما عليكم أحبتي إلا تتبع الوصفة معي إلى الأخير ومشاركتها مع كل من هو مريض. بالنسبة للمكونات، نحتاج كأول مكون إلى البصل الأحمر. نقوم أحبتي بوضعه فوق النار حتى يحترق بالكامل، وهذه الطريقة هي صحية جدا، ومن المستحيل أن يفقد البصل منافعه، فالبصل هو مفعوله قوي، وعند القيام بتناوله بالطريقة العادية فهو يعمل على إعطائنا مذاق حار جدا، بالإضافة إلى أنه يصعب على الأطفال الصغار تناول البصل بالطريقة العادية. هذه الطريقة أحبتي هي وصفة متوارثة عن الأجداد والجدات، كما وأنها تحفز الأطفال الصغار على تناول الوصفة، بالإضافة إلى أنها تخلصكم بصفة نهائية من البلغم، من الكحة والسعال، وكذلك طرد للبلغم بصفة نهائية. كما شاهدتم معي أحبتي، بعد القيام بوضع البصل على النار حتى يحترق بالكامل، ويستحسن إذا توفر لديكم الفحم الطبيعي فيستحسن وضعها في الفحم من أجل أن تكون صحية أكثر. بعد إزالة القشرة الخارجية نقوم بطحن البصل وهو ساخن. يعني وصفة سهلة جدا، مفعولها قوي، فقط تتطلب منكم أحبتي ألا تتهاونوا والقيام باستعمالها، خصوصا في هذا الجو البارد، فهي ترفع المناعة، تخلصكم كذلك من آلام الصدر، الحنجرة، ضيق التنفس، وكذلك أهم شيء وهو طرد البلغم للصغار والكبار. بعد القيام بطحنها جيدا في الخلاط الكهربائي، سوف أقوم أحبتي بالقيام بتصفيتها والاحتفاظ بماء البصل فقط. وقد سبق لي أحبتي أن شاركت معكم العديد من الوصفات الناجحة والمجربة، خاصة للكحة والسعال، وتبقى هذه الوصفة من الوصفات القوية الناجحة والمضمونة، كما وأنها تحفز الأطفال الصغار على القيام بتناولها. والآن سوف نمر إلى إضافة المكون الأخير، وهو العسل الطبيعي أو عسل النحل الحر. بالنسبة للعسل فهو مهم جدا في نجاح الوصفة. أما بالنسبة لطريقة الاستعمال فتقومون أحبتي بمجرد تحضير الوصفة القيام بتناولها، خاصة قبل الإفطار. بمجرد الاستيقاظ من النوم نقوم أحبتي بأخذ ملعقتين كبيرتين قبل الإفطار، ملعقتين قبل الغداء، وملعقتين قبل العشاء. وكذلك بالنسبة للأطفال الصغار فنكتفي بإعطائهم ملعقة صغيرة قبل كل وجبة. كانت أحبتي هذه وصفتي لكم لليوم. كالعادة لا تنسوا وضع لايك للفيديو. إلى اللقاء.